هيا دوكا راني قاعدة، قلت لا نجي نقصر معاكم شوية ونروح. الحمد لله اللي وصلتي بخير، merci beaucoup عمري. هاكي تباني مقلقة. مانيش مقلقة، راني مانيش مليحة. ماشي راني مقلقة، راني حابة نبكي كاع، ماشي غير راني نبان مقلقة. وين درتي فيه؟ ماشي filler حبيبتي، هذا هاني دايرة هاد ال gloss هدايا ينفخهم، عباكم ال gloss يعطي لك un volume. هيا راح قبض هيا bloqué جاي يطلق حلاوته عندي انا. واحد اصلا راهو لاباس وزيد برا دقيقة. هذا وشنو؟ جوتي خلاص. la première fois نتلاقى ب live تاعك. ميرسي عمري، ما نديرش بزاف les lives انا في تيك توك، هكا كي توالي هكا خطرات غوستو ندير les lives نقصر معاكم. ما ولا عندي غوستو في والو، خص déjà خص شوية انا تليفون ونشري حطبه ونهني راسي. والله ما كرهت كلش، كرهت هاد الانستغرام، هاد التيك توك، الزمر، الفيسبوك. خلاص دوك نشري هذاك حطبه اللي نلعب شوية دوده ونسمع شوية les sonneries ونرقد، وراحت البال، راحت البال وخير. ما نشوف واش داروا، ما نشوف واش هضروا، ما نشوف واش ندبوا، اقسم بالله. شوفوا حنشري هذاك تاع الدودة déjà، شوفوا فيه بزاف les avantages، يشد la batterie، تضربوا مع الحيط ما يتكسرش، fort، يسمع يعيطوا لك تسمع. هذا ايفون بصح يعيطوا لك ما تسمعش. والله غير كنا عايشين في نعمه، اقسم بالله غير كنا عايشين la belle vie والله العظيم. انا نشفى كان عندي E250، كنت نسمع واحد les vidéos هكا، كنت نشوف هذوك les vidéos تقول راني نشوف بلازما، نشوف هذوك les vidéos وعلى بالي بلي هذوك les vidéos الشعب كامل كان عنده. وحده تاع واحد الاغنية هكا هنديه كنا نسمعوها، كنا هانيين، كنا لاباس. تعيط لك خالتك، تعيط لك صاحبتك، صح صحابات وما كانوش عندي، لا غير كنا لاباس بينا. دوكا ملي خرج هاد التليفونات هادوما، هاد تيك توك، ها المندبه، ها الانستغرام، ها فلان دار، ها فلان عمل، تكون قاعد حتى تلقى داروا لك تصويرتك في الدوش. فضحت فلانه. كنا لاباس بينا يا اختي. كنا لاباس بينا، اللي يدير واحد ما يسمع بالي. دوكا ولينا عومو عس حوايجك. كون قاعد في امان ربي تدخل التيك توك تلقى فضحت فلانه، فضحت فلتانه، واحد يكون في التواليت في امان ربي حتى يلقى فيديو تاعو يدور في التيك توك. اقسم بالله تشفاو شنو والله تامنوا. انا كي حليت الفيسبوك الضربة الاولى كنت صغيرة، تحت الفيسبوك الضربة الاولى زعما لو كان كنا نخافوا نحطوا تصاورنا ولا يخرجوا تصاور ولا تقول ما باش شنو جينيفر لوبيز، واحد يخاف تقول الشرف تاعك مربوط بتصويره. ومن بعد داروا الايامات ولينا ماشي غير نحطوا تصاور، نحطوا les vidéos. راح قالت لها هذه بقرة حلوب، ويماك وشنو، ويماك الحليب كاع داتو يماك، لونالي جاية عندي انا، راحي خرايه والله العظيم. اي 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 عطاوني قلب. Thank you. Bon هذا bloqué bloque. يا بطبوطاتي يا بطبوطاتي، واش تحكوا لي؟ Voilà. هاكي شابه، ميرسي عمري، merci beaucoup. انا شابين كي نخرجوا من الجزائر نزيان. اختي، كي تخرجي من الجزائر وما تشوفيش العرب تزياني، تولي هايله، تولي forte، تولي بوبونه، تولي شابه، الزين كاع يطيح عليك. حنا كاع شابات، برك لتماك الهم هذا يتالب في هذا وهذا منا، تنسى كاع وجهك، تنسى كاع روحك، ما توليش كامل تشوفي. كي تخرجي من الجزائر وتخرجي من العرب، تبعدي على العرب، تولي هايله، تولي ماماي، تولي لاباس بك، تولي forte، اقسم بالله. اما في الجزائر المتالبه، انتي تكوني كي الورده يرجعوك كي الشوكه. دقيقة برك. سمحولي، mais ما نعرفلوش شوية ال live تما، سايسوني. ورا هدايا راني نحوس على واحد l'option. يا ودي روح. راني طولت على بالي. voilà، c'est bon. وين راكي؟ راني في دبي. تهبلي، ميرسي عمري، merci beaucoup. راني نحبوك، même انا نحبكم ولا نموت عليكم. راني دخلي جوله، والله ما نعرف اختي، انا déjà باش دخلت ندير live راني fort. انا دوكا commentaire ما عرفتش كيش نحي، تقولي لي جوله، يضربوني بكاش 100-0. تمسخري. جوله، انا تاع جوله؟ انا نخمم من نشري تليفون تاع حطبه تاع نلعب الدوده، تقولي لي جوله، تقعدي بيا. انا تاع جوله؟ انا déjà دخلت الانستغرام وغلاط، اقسم بالله غير دخلت غلاط، رميت فيديو، هذيك الفيديو تبارطاجات، بديت نسمع notifi طر طر طن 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 طن، لقيت روحي في العالميه، كملت فيها. تقولي لي انتيا جوله. اختي خاطينا، ما نعرفش، انا نعرفش. ايا كيفاش؟ واش تحكوا لي؟ واش نحكي لكم؟ واش نقصروا؟ bon، هذا ايا دقيقة برك. تانيت واش راني مبلوكيا العباد، راني مبلوكيا fort. ايوا voilà، هكا باش هكا نقعدو غير حنايا. كاينين واحد الدبارش، كاين واحد الكعب، واحد الكوافا ماشي مربيين تما، يجوا يطلقوا حلاوتهم عندنا هنايا في ال live، donc انا نحيهم direct هكا باش نقعدو غير المسقمين. راني يا ربي يحفظك، قولي لي واش ديري لشعرك؟ ولا غير نضل نقول لكم، نضل نبارطاجي معاكم الحاجة اللي نديرها، نقول لكم راني درتها، واش ندير نقول لكم. ايوا رانيا، احكي لنا اذا جبتي ال permis الخطرة الاولى كلش. شوفي، انايا ال permis جبتو من الخطرة الاولى. كاين واسمو يا ربي، الكود جبتو، ال créneau. رحت كي الحبسة راح لابسه talon قد السخط، تقول راني رايحة للعرس. هذاك ال talon مع لي انا دورت المفتاح هكا باش نعبص ب l'embrayage، وهذاك الطوموبيل تاع هذاك اللي تعلمت عنده انايا ال permis جاية مدقدقه مدقدقه، هذيك تقول عليها توك توك، هذوك تاع الهنوده، هذيك ماشي طوموبيل. بصح معليش، انا غير دورت المفتاح وعبصت ال talon ونكالي قاي هبطي هبطي، قاي يا هبطي اختي. قلت له ما كانش هكا نعاود، قال لي هبطي هبطي، روحي الاثنين الجايه. هيا ما جبتوش. الخطرة اللي ملهيه رحت جبتو، الخطرة اللي ملهيه لبست ballerines هذوك تاع المرشيات. اي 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 اي. راني حاجة تسمن، نضل نبارطاجي لكم المسمينات. واش قالت لي رانيا؟ راح لي ال message تاعك. رحتي مع احمد ولا وحدي؟ ولا رحت وحدي حبيبتي، رحت وحدي، راني وحدي، كي تشوفيني راني وحدي. رانيا parle-nous sur l'amour. يا يما على l'amour، يا يما، يا يما على l'amour، يا يما. L'amour c'est beau، c'est beau l'amour، l'amour هايل، l'amour fort، l'amour قوة حالة، l'amour، l'amour اختي، l'amour top. راني غير نشوف غير في القلوبه اللي راهم يبعثوا لي القلوبه، يعطيكم الصحه. حبيبتي راني نموت عليك، مالك من وهران. Merci beaucoup عمري، même انا نحبك، نموت عليك. وين راهي نونوسا؟ نونوسا راهي عند ماما، خليتها عند ماما، خليتها عند ماما مسكينه. لا غير عباكم شنو، شوفوا ولا غير جيت شتو قلبي راني déjà راهي تبان شغل راني شايده الدمعة هكاك برك، خلاص دوك نبكي يا اخي، انا تقولوا لي السلام نبكي. المهم والله شغل c'est la première fois هكا نخلي بنتي، jamais jamais de la vie، ملي ولدت jamais، c'est la première fois. والله غير شغل كنت شريت لها الفيزا، شريت لها، قلت لكم شريت لها، تقول شريت لها التفاح. المهم درت لها الفيزا، درت لها ال billet، كلش، ومن بعد dernière minute ما صدقتش. Imagine dernière minute ما صدقتش، ما كاش كيفاش نجيبها معايا. وزيد en plus de ça انا هنايا جيت نقرا وجيت نخدم، عندي زوج خدمات لهنا وعندي قرايه، تما كي جيت قلت نفريهم كامل، donc ما كاش كيفاش نجيبها، ما كاش اللي كانت جاية معايا باش تشدها لي، ما كاش، annulé. تما كي نجيبها ما كاش كيفاه، وكي نروح نقرا كيفاه، فهمتوني؟ ايا خليتها لتماك، خليتها عند ماما وخلاص، خليتها عند ماما وخلاص. Mais ما ان شاء الله ما نطولش، ان شاء الله ما نطولش ونولي. واش قالت لي هادي رانيا؟ انا نوزن، راح لي ال commentaire تاعك، صبري. نوزن 259 ونوزن 61، واش رايك، مليحة ولا نزيد؟ راكي مليحه، راكي هايله، لا راكي هايله، راكي top. Même انا قصيره، انا ماشي طويله، على بها نبان سمينه، انا تانت قصيره. حنا القصارات يا اخي، تشمي الشيكولا تسمعني، تشمي الشيكولا تولي تباني فرد. لا غير طويلة، راني حسدتكم، راني حسدتكم، طويلة تاكلوا تاكلوا ما تبانش. انا نزيد شوية بركة، قصيرة يا ابن عمي الله العظيم. يا ريت نسمع، رواحي نعطيلك. شوفوا لو كان جات عندنا كاش option هكا تعبزي منا تنقصي شحال كي حابة وتمديها زعما صاحبتك ولا حاله، نولو كاع لاباس. T'as voyagé toute seule؟ Oui toute seule حبيبتي، راني وحدي، راني وحدي في بلاد اجنبيه، mais لا غالب قرايه، هذه هي قرايه والخدمة والقدام، هذه هي. انا شوفوا انا نتوما راكم بنات ورانا كيف كيف، رانا génération وحده، كاين اللي صغار راهم يتبعوا فيا. انا ننصحكم اختي، قراي، ديري les diplômes، ديري حرفه، اخدمي. ما malgré تزوجتي، اباكم الزواج ça veut pas dire كي تزوجتي خلاص انا نحبس حياتي، انا كي تزوجت بك نقعد في الدار نغسل لك ونطيب لك وخلاص. لا لا، انا تزوجت بك صح، بصح انا تاني عندي احلام، عندي طموحات، راني حابة نعيشهم، راني حابة ننجح في حياتي، راني حابة كيما نقول لك نكمل حياتي، صح ولا لا؟ لا دوك هذيك اللي ما على باليش انا تسمح في احلامها وتسمح في كلش على جال الراجل، ومن بعد موراها وش يدير لها؟ كي يخدعها، كي يخدعها، كي جرجرها مسكينه، وما تلقى ni كتاف، ما تلقى ni دراهم، ما تلقى ni خدمه، ما تلقى. تماك تفهم، تماك تفهم اختي. مادام راكي. كيما نقولك، soit راكي عند باباك، soit راكي مزوجه عادي. Au contraire، راجلك لازم انتي تفهميه، يا اخي ما كاش ديري حاجة تعيب، ça fait plaisir، normalement يفرح راجل عنده مرتو قاريه، يزوخ بها: انا مرتي قاريه، انا مرتي خدامه، انا مرتي منا. يكذب عليك الراجل، والله غير الراجل ما يحبش هذيك المراة هذيك اعطيني، جيب لي، دير لي. في الاول واش يقول لك؟ يقول لك ما تخدميش، يقول لك ما تخدميش، انا نخدم عليك، ما تخدميش، انا مرتي ما تخدمش، انا نخدم عليك. ومن بعد انت ما تخدميش، صح، انت ما تخدميش، من بعد تشتاقي تروحي عند la coiffeuse تمشطي شعرك، تشتاقي تروحي تشوفي فيستا تروحي تشريها، ما كاش. يقول لك انا ما عنديش، انا ما رانيش لاحق، انايا انا المصروف تاع الدار انا. وصح il a raison، دزاير ما يلحقش الراجل، المراة والراجل، ويا ربي لا لحقتو. بصح خويا ما تلحقش، خليني نعيش، خليني نخدم، خليني كيما نقول لك، انا تاني عندي، ما نقعدش نشوف بعينيا. غدوه تجيبي ولاد، غدوه تجيبي ولاد، تجيبي بنتك ولا تجيبي ولادك يشوفوا بعينيهم ها فلانه بنتها ديتها وشريت لها وغير الماركة ومنا، وانت الدراري ما يعرفوش، حنا نحملوا، الدراري ما يعرفوش وين ساكن. يجي عندك يقول لك ماما شري لي كيما هذيك، واش تقولي له؟ يا وليدي انا الله غالب، يا وليدي انا ما كملتش قرايتي، انا يا وليدي انا نعرف نغسل لك غير حوايجك ونحددهم لك ونطبقهم لك، انا ما نقدرش نشري لك. لا لا اختي. وكي راني نقول لكم الخدمه، ça veut pas dire تروحي تخدمي شهرية من 8 ل 5، هذيك بكري، هذيك بكري. دوكا راجلك يقدر يساندك في دارك وتخدمي وتدخلي الدراهم. يا اختي خدمي les salés، اخدمي les salés، بيعي les salés، اخدمي les gâteaux، بيعي les gâteaux. راكي في دارك وراكي تخدمي وراكي تدخلي دراهمك. هذوك دراهم كي تشريهم لروحك راكي في الفايده، كي تشريهم un parfum ليك زيادة فيك، كي تشريهم لوليدك مسكين راكي فرحتيه. تحبي تشري لراجلك، ومن بعد وشنو؟ يروح يخدعها، يروح يخدعها. علاش؟ يقول لك ما تلتهاش بروحها منا. كيف ما نلتهاش بروحي هادي؟ فاش ما نلتهاش بروحي؟ الحمام الاخر تروحي باش تحميه يقول لك 80,000. الحمام الاخر، مع حنايا بلادنا نهار يجي نهار ما يجيش الماء، الحمام الاخراني ما كاش 80,000، باش تروحي تجبدي شعرك 100,000، باش ديري les cils 400,000، باش ديري. كيفاش تتهلا في روحها؟ ما فهمتش. تغرس شجرة تاع 2000، كل يوم تخرج لها 2000 وتطم الصرف. يا خويا لو كان انت ما تجبدش من جيبك وتعطي لها. نعرف انا واحد قادر، قال لك اذا لقيتي واحد قادر يقول لك ما تخدميش ويعطي لك 5 ملايين 6 ملايين في الشهر، انا نقول لك vas-y كاع ça fait plaisir، الله يكثر من مثالك. بصح كيفاش نتايا ما الفا راك ما تعطيها، علاش تقولها ما تخدميش؟ Ça va. قالت لهم هادي تانت ولات تيك توك، على تيك توك تاع يماك ولا تيك توك مكتوب على اسمك؟ وشنو تيك توك؟ انا كي بديت تيك توك انت كنتي تبولي على روحك. انا كي كان عندي تيك توك كنت ندير les vidéos في تيك توك وكلش، ومن بعد خليتو تيك توك دخلت الانستغرام. قالت لها هادي تانت ولات في تيك توك. لا لا، نجي ناخذ l'autorisation باش ندير live، s'il vous plaît. اختي الله يسترك، الله يعطيك ما تمناي، اعطيني autorisation، راني حابة ندير live، راني حابة ندخل تيك توك. الا معليش، الا ما نديرونجيكش، الا ما نديرونجيكش، الا ما تتقلقيش مني، خليني ندير live برك، خليني ندير live الله يسترك، اذا ما نديرونجيكش. دخلت في تيك توك، تقول دخلت لها في chambre تها ولا دخلت لها في تقاشرها. واش دخلك؟ تيك توك تاع الناس كامل، احكمي تليفون وديري تيك توك. والله العظيم. Oh thank you، merci. شوفوا دوك نفهمكم حاجه، دقيقه، اعطوني دقيقة برك ونجي نحكي لكم في حاجة مهمه، مهمة جدا، مهمة جدا اللي انا توصلت لها. هاي هاكا اني جيت. شوفوا انايا ام يوصلوني des messages: بطبوطه رانيا، اللي تبعوني القدم، رانيا تبدلتي بزاف، رانيا عاودتي وليتي لعوايدك، رانيا وليتي تريبوندي، رانيا ما كنتيش هكذا، رانيا كنتي تحشمي، رانيا كنتي ما تريبونديش. وصح عندهم الحق، عندهم الحق. دقيقه، قلت لكم صح عندهم الحق. انا تبدلت بزاف، تبدلت بزاف. شوفوا، avant كنت بزاف عاقله، كنت عاقله، راني نقول لكم لدار يو كاسكيطه، thank you، merci. كنت بزاف عاقلة لدرجة والله نسمح في حقي، ان يقولوا، يعايروني، يرخصوني، ما نهدرش، نقول معليش، normal، ما ندخلش في لعبهم، كاين ربي، حسبي الله ونعم الوكيل، عادي. منا كيفاش خلصت عليا؟ كيفاش خلصت عليا؟ كيفاش خلصت عليا وانا كنت في هذيك la période؟ خلصت عليا عند الطبيب النفساني، خلصت عليا رايحة جاية عند واسمو، عند psychologue. علاش؟ parce que j'étais gentille. صبرت، شوف هادي واش قال لي. قلت لكم رايحة جاية عند ال psychologue على جال واش؟ على جال j'étais gentille، كنت ناس ملاح، كنت عاقله، كنت نسمح، كنت يهضروا ما نرجعش، كنت نرد لقلبي، كنت اي حاجة يديروها لي نبكي دخلاني وما نبينش. دارت عليا الحكاية ولات لي في قلبي، ولات لي انا حكمتني الغصة وحكمتني القنطه ومرضت، وليت انا نندب في روحي ونندب في شعري ونحوس على دكاتر تاع الطاقة ونحوس على الطفل الداخلي، صوالح لي انا كنت هايله، كنت لاباس. انا واش داني لهاد العفايس هادو؟ انا كنت مهنيه، واش داني لهاد العفايس؟ ومن بعد فقت باللي الغلطة مني انا. علاش نشد في قلبي انا؟ علاش تقولي كلمة ما نرجعها؟ نرجعها لك. علاش تقولي لي كلمة ونسكت؟ ما نسكتش. كيفاش تيا بنادم وانا وشنو؟ انا حيط تعايريني ونشوف فيك؟ اللي يقول لي كلمة نرجع له جورنان، c'est bon، c'est bon. اذا باش اصبر دقيقة دقيقه، اسمحوا لي. الا باش انا نمرض وانتي تفرحي، لا لا اختي، تجي فيك وما تجيش فيا. الا انتي ماشي مربيه، اسمعوا، الا انتي ماشي مربيه و le plaisir تاعك تضري الناس، انا ما نمرضش على جالك انتيا، فهمتوا؟ انا ما نمرضش. هذه هي. دوكا اللي غلط معايا نقولهم له من الاخر، متالي ما نزيدش نرد القلبي. رديت القلبي بزاف، مرضت وجبتها في صحتي ولا دوكا خلاص. وعلى بالي بلي نتوما اصلا اي وحده راهي تشوف فيا راهي شايفتها غير في روحها. كانت gentille مع عباد، سمحت في حقها على جال عباد، جوزتهم هما priorité عليها. دار الزمان ولات تتعاير، دار الزمان ولات هي اللي ماشي مليحه، والناس اللي يرخصوهم ويمرمدوهم يولوا هما ممولعين ويولوا هما الملاح. باش تشوفوا، eh oui، هذه هي. رانا في مجتمع ما لازمش تكون عاقل فيه. رانا في مجتمع العقاله، la gentillesse c'est une faiblesse. تكون عاقل ياكلوك، يتسلطوا عليك. هذه هي. لا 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 لا، انا قبيحه، انا ماشي مليحه، ماشي مليحه. دوك نوريكم ماشي مليحة تاع الصح، دوك نوريلك انا قبيحة تاع الصح. ما نديش الشيعة برك، دوكا انا صح نولي قبيحه. على انت عندك لسان وانا واش عندي؟ عندي gaufrette. كاع عندنا لسانات، كاع نعرفو نهضروا. انا تاني بنت quartier populaire، راني بنت لك 10 سنين ما تصيبيهاش في sachet وتحوسي عليها. c'est juste que حنايا جينا مربيين و à un moment donné طلعنا ال niveau، ما نقعدش مهبطه ال niveau لتحتا، ما نقعدش لتحتا، طلعنا شويه. بصح خطر على خطره كيجو عباد هكا مدقلصين، مليحة تهبطي تمرمديهم وتعاودي تطلعي. لا لا fort، لا لا top. هذه هي. والله راني نقولها لكم، راكم كيما خواتاتي، راكم كيما خواتاتي. ما تزيديش تسكتي، ما تزيديش تسكتي على حقك، parce que هما كي تجي فيهم ما يحشموش حتى ياكلوا لك حقك، فما بالك يهضروا على حقهم. تزيديش تسمحي في حقك اختي، كونك قبيحه. انا قبيحه، غير القباح اللي راهم عايشين، تحيا القباح، غير القباح اللي راهم fort في هذه الدنيا. العاقل مسكين ياكلوه، العاقل يطيحوله، العاقل يعايروه، العاقل لا، العاقل يديروا فيه المنكر. دوكا ولات algéroise. حبيبتي انا algéroise من بكري، انا ماشي كافيه، انا بنت الساز، فهمتي؟ انا جدي وليد لوساندي يا البكبك. صح انا كنت نهضر وهرانيه، c'est un contenu، كنت ندير vidéo ب l'accent oranaise parce que ماما وهرانيه. و je suis fière. انا لو كان جيت وهرانيه نرفد العلام ونقول لكم انا وهرانيه، ça fait plaisir. على نحشم باصلي؟ ما نحشمش باصلي. انايا بتلوساندي، بصح les origines تاعي قبايليه وماما وهرانيه، ومن بكري نقولها، وتروح اليوتيوب الفيديو الاولانية تاعي قلتها. نحشمتي زعما ولات algéroise؟ زعما شنو، بدلت الاخر تاعي؟ ما algéroise من بكري اختي. وتحيا وهران وتحيا الساز وتحيا قسنطينه وتحيا عنابه وتحيا تبسه، ورانا كاع في افريقيا، رانا كاع في افريقيا، باش تفهموا برك. Alger ماشي حاجة كبيره، وهران ماشي حاجة كبيره، قسنطينه ماشي حاجة كبيره، حنا كاع ولايات وكاع الجزائر. انت كي تروح، كي نخرجوا لدبي، انا كي نجي زعما نخرج لبلاد واحدة اخرى، انا ما نقولوش انا algéroise، نقولوا انا algérienne، نقولوا انا جزيريه، انا جزيريه، نقولوش انا عاصميه ولا انا فلانه ولا انا فلانه هكذا. باش غير حنا عندنا هذيك اللي مازال عندنا ال racisme، مازال عندنا هادو الفلان اللي يدعوا بلي ولايه، ولاية راك ساكن فيها وتحبس تماك، c'est bon، ماشي حاجة كبيره. بصح وهران لي فورانيا، وهران قوة حبيبتي. تحيا وهران، انا نموت على وهران، وهران وهران وطريق الهوزن. وهران شوفوا ال vibes تاع وهران وحده. وهران ناس هواويين، ناس تروحي شغل شابه وهران، ناس كرامه، ناس. شوفوا احنا عندنا كل منطقة في الجزائر عندها le charme تاعها، يكذب عليك، يكذب عليك الكاذب. كل بلاصة عندنا تسوى وتغلى. Voilà des bons plans à دبي، ولا غير انا نحوس على des bons plans حبيبتي. تحيا بلادنا، هذه هي تحيا بلادنا en général. Voilà. رانيا مديلنا crème hydratante، ولا غير من بعد نبارطاجي لكم ان شاء الله حبيبتي. رانيا تهبلي. ما تعنديش les commentaires مساكن يغيدو، bien sûr يغيدو، bien sûr يغيدو. واش بيك قاعد راهو بالقنطه كيما يقول لهم دي جي رافق، حكمتك القنطه، راك هكا راك ترقيقي. ما انا مرا في عمري 24 سنة درت واش ما درتش انت، واش ما درش بابك. انا مرا 24 سنة بداري بطونوبيلتي، طيارة ترفد طيارة تحط، بنتي براجلي عايشه la belle vie. كيفاش ما تحكمهمش القنطه؟ كيفاش ما يموتوش؟ كيفاش ما يهبلوش؟ كيفاش تلقايه هو يرقد حتى يحمر بولو، يرقد حتى وين الريحة هذيك الكوفرطه تاع النمر عينيها تولو حموره، ما داير والو في حياته، يستنى باباه يخلي له 20 mille باش يروح يفليكسي ولا يشرب قهوة ويشوف ويقعد يشوف، يقعد يكحل في les réseaux. واش حبيتيه يدير هذا؟ حبيتي يجي commenter لي حاجة مليحة؟ باينة بلي راح يموت، باينة بلي راح توصل له لهنا، باينة الحكاية، باينة. مالا خليهم يموتوا، خليهم يموتوا، شعب فارغ شغل. حاشا ماشي كاع الشعب باش نقولوا، كاين عباد لا ماما من الاخر، كاين عباد ولاد بلادي يشرفونا يرفدوا الراس، وين تروح تلقاهم les Algériens، وين تروح تلقاهم. وكاين عباد الله يسترنا هما اللي خسروا البلاد من الاخر، ما كان ni سياسة ni رئيس ni والو. الشعب certains فئة من الشعب، فئه، ما الباقي الحمد لله. Voilà. تهبلي ما شاء الله، merci beaucoup عمري، عجبتني هضرتك في story هذا كنت نسمع، merci. Ton expérience avec l'accouchement. شوفوا انا كيما على بالكم زيدت césarienne، كانت une très très bonne expérience، ما نكذبش عليكم. صح كنت خايفه، كنت ميته بالخوف. و malgré كان على بالي بلي راني راح نولد césarienne وبلي l'anesthésie وما نحس بوالو هذيك الدقيقة et tout، بصح طلعت لي la tension، طلع لي السكر، قريب ما مت، parce que اصعب لحظة تحسي. اصبروا دقيقة دقيقه، والله غير كاين واحد الدبارش، كاين واحد الكعب، ما نقدرش نكمل هضرتي بلا ما نبلوكيهم، فهمتوا؟ دقيقه، voilà. قلت لكم طلعت لي la tension، طلع لي السكر من الخلعه، شغل vraiment تخلعت، vraiment هكا خفت et tout. ومن بعد غير ما ولدت الحمد لله يا ربي، شغل غير ما سمعت هكا واه واه، سمعت بنتي هكا تبكي، دنيا وما فيها، نسيت كلش. موراها هذوك les 10 jours صح الوجع كاع واش كاين، ما تقدريش تنوضي، ما لازمش ديري des efforts، لازم واحد يكون يرفدك، de préférence تكوني يماك، parce que تكوني في كيما نقولوا حنايا مرحلة واعرة بزاف. من بعد خلاص، من بعد تنساي كلي ما صرا والو، هذا ما كان. ما ديرش عليهم رانيا، ما نديرش عليهم حبيبتي، ما نديرش عليهم، ندير على كعبه مريضه نتيا كافي كيما هادو ندير عليهم، ça va pas، non ça va pas، كافي كعبه كيما هذا ندير عليهم من اللور. عبالك اللي راه يكتب من اللور، روح عس اختك من اللور واش راهم يديروا لها، ولا عس روحك من اللور واش راهم يديروا لك من اللور. من اللور راك على بالك اللي راهو يكتب من اللور، اللي كلاتو راهو يكتب من اللور، يروح يعس اختو، يروح يشوف واش عندها من اللور، ولا يروح يعس يماه، ولا يروح يعس روحو، فهمتوا؟ صح. جايين من اللور يطلقوا في حلاوتهم هما كامل، باش ما نهضروش، باش ما نخسروش الهضره، parce que رانا هنايا محترمين وناس محترمين، تسمى ما نقعدوش نخسروا في الهضره. المهم الجميع واحد راهو يكتب هكا يروح يشوف اختو، يروح يشوف يماه واش داروا لها من اللور، بالك قعد له complexe وراهو يكومونتي به، قعد له ميت هكا، قعد له complexe وراه يكومونتي خلاص، ولا كي المهبول من اللور من اللور من اللور، ولا كي المهبول، ولا كي المهبول، جياتو جاتو خلاص هبل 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 مسكين، خلاص داروا له عقده. هذا كي كان صغير، هذا السير كي كان صغير كش ما داروا له، كش ما داروا له اللي راهو يكتب هكا. اي اي اي. المهم بطبوطاتي، voilà. ايوا sinon واش نحكيو، واش نقصرو؟ مور واش قالت ليه بطبوطه؟ انا ضعفت بزاف مور زيادة. كيفاش راكي محافظ يا اختي؟ عطيني l'astuce كيفاش نقصتي، عطيني l'astuce، راني حابة ننقص. واش درتي شعرك باش طوالانيا؟ Une bonne routine، عندك les soins capillaires، عندك ديري له les bains d'huile يطوالك، وما تغسليهش بزاف. Voilà. كابيس. واش تحكوا لي؟ شحال الساعة عندكم؟ بطبوطات يقولوا لي شحال الساعة عندكم؟ انا هذيك هي، نروح نرقد غدوه نوض بكري، غدوه نوض بكري. واحد عنده خدمة، عنده قرايه، عنده وش يدير في حياته، فهمتوا؟ نجريو مور الدنيا، مور الزمان، مور الخبزة، مور les rêves تاوعنا. وربي يوفق كل واحد. اطلعي جولات. لا لا حبيبتي، انا ما نطلعش جولات، قلت لكم قبيلات ما نعرفش، خاطيني الجولات، راح نرقد، ندير جولة في المنام اختي، نريح شويه. المهم ولا غير ça m'a fait vraiment plaisir، قصرنا ضحكنا، نحبكم. خطره على خطره هكا كي توالي ندير لكم live نقصروا شويه، sinon تهلاو في روحكم و bisous. صح نروح، لا نروح.